موجودين الآن على شاطئ بحر غزة عند ذرة العندليب، وحنجرب اختراع الذرة بالفخارة. أول مرة بسمع فيه، بس حنشوفه سوا. مشوية ومسلوقة، هذه مشوية بعدين بنخرطها زي هيك. ذرة ميكس مسلوق ومشوي مع بعض، حنجرب الاختراع سوا. هلا وسهلا. تسلم ايديك، شكرا شكرا. بدك ليمون اجيب لك ليمون؟ مش عارفة هو هيك يمكن منيح ولا لا؟ بدك بجيب لك. لا خلص تمام بالليمون. تمام تسلم. هي طبعا ذرة بالفخارة، اختراع جديد في غزة، حنجربه انا وياكم سوا. ما شاء الله، غزة بلد الاختراعات. شوف يا بلدي كان بعيد عني، يا بلدي وكل ما بغني. هاي الذرة الرائعة، الاختراع الجديد في الفخارة. يعني طعمها جدا جدا مميز، وسعرها كتير كتير رخيص، يعني 3 شيكل فقط، يعني أقل من دولار واحد. أجمل لحن ده هنغني إحنا الاتنين، يا محلى كلمة بلدي في كاسة شاي، بس انت قلت لي لازم اعمل لك دعاية. شو اسم المكان؟ هاي اعلان مجاني. اسمه سماكم بإدارة مدار عاشور. سماكم إدارة مطار عاشور على شاطئ بحر غزة. وين بالضبط؟ دوار ال 17 سوق عشرين. طبعا حقكم بعد ما ادوق كاسة الشاي، إذا منيحة حقكم تمام وكلكم تعالوا، يلا نجرب. بلش فيها. غنوة حلوة وغنوتين، قمر يا بلدي أملي دايما كان. طبعا الشاي على شاطئ بحر غزة أكيد له مذاق مميز، بنصح الكل يجربه. شكرا لك. إدارة نضال عاشور. أهلا وسهلا نضال. كلمة حلوة وكلمتين، حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين، حلوة يا بلدي، أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع لك يا بلدي، وأفضل دايما جنبك على طول. ذكريات كل اللي فات، فاكرة يا بلدي، قلبي مليان بحكايات، فاكرة يا بلدي.